50 درهم في النهار تعيش بها. عندك سيدي، عندك جوج مسمنات فيهم عسيله، عندك مسمنه 40 ريال وحده، جوج مسمنات، جوج كيسان داتاي، ها هي دير فيهم عسيله، دير سمينه. لا، دير العسل، ها العسل راه فابور، فهمتي؟ عندك 6 دراهم، انت فطرتي شايط عليك 4 ديال الدراهم، ساليتي غتمشي تقهوى، غتقهوى ب 6 دراهم، يعني شحال باقا؟ ها باقا لك واحد 32 درهم. عندك سيدي 10 دراهم غتمشي تغدى بها، اربعة ديال الباستيلات ديال درهم، ها خبزه كل نص فيه جوج باستيلات. شوية الحرور. وموناضه ديال 70 ريال وشوية الحار ضروري، و la sauce ديال المطيشه بنينه، هذا كيدير البنه. انت تغديتي، عرفتيني، بالليل تقدر دير goûter ما بين العشية جاك شوية جاك الجوع، مسيمنه عاد دايزه مع العشاء، تقدر تاخذ الشعريه. الشعريه، سلافه ديال البصار مع شوية ديال الزيت العود، ها خبزه. شو صار معكم شباب؟ العذاب اصحابي، العذاب. لحظة، لحظة، لحظة. العذاب الشديد.